إحياء لشهر رمضان المبارك وتعزيزا لمبدأ التسامح ونشر قيم السلام والمحبة بين الشعوب، يأتي تنظيم إفطار جماعي بمبادرة من سفارة الولايات المتحدة الأمريكية في بلادنا لصالح السلطات الإدارية ورؤساء المصالح والأئمة والمجتمع المدني في ولاية غورغول. وخلال هذا الحفل أكد والي الولاية سيد أحمد نور سيدوبا على متانة العلاقات التي تجمع بين بلادنا والولايات المتحدة، والجهود التي تبذلها الحكومة لنشر السلم ونبذ الغلو والتطرف. تعتبر الولايات المتحدة الأمريكية من أوائل الدول التي ربطتها علاقات دبلوماسية بموريتانيا، ولا تزال هذه العلاقات في تطور ولله الحمد. وزيارتكم اليوم لولاية غورغول تتنزل في هذا الإطار، وهي زيارة مهمة بالنسبة لنا وذات رمزية عميقة في هذا الشهر الكريم، ونأمل أن تكون بداية لتوجيه الاهتمام والتعاون المشترك إلى المجالات التي تمثل أولوية بالنسبة لولاية غورغول. سعادة السفيرة، إن الدور الكبير الذي تلعبه موريتانيا في نشر قيم المحبة والتعايش السلمي ومحاربة الغلو والتطرف ينبع أساساً من فهمنا للتعاليم الإسلامية السمحة ومن المقاربة التي تبناها فخامة رئيس الجمهورية منذ وصوله إلى السلطة فخامة الرئيس محمد الشيخ قزواني. سفيرة الولايات المتحدة الأمريكية في بلادنا سعادة السيدة سينثيا كريشت تحدثت خلال مأدوبة الإفطار، حيث قدمت التهانئ بمناسبة شهر رمضان المبارك، مؤكدة على اهتمام الولايات المتحدة بدعم الحكومة في جهودها لمحاربة التطرف والغلو والإرهاب. وأضافت أن وجودها في كيهيدي اليوم يأتي في إطار زيارات شملت حتى الآن عدة مدن موريتانية بهدف التعرف على آفاق التنمية ومجالات التعاون المتاحة. وبدوره رحب عمدة بلدية كيهيدي سيد الشيخ طاهر بردي بزيارة سفيرة الولايات المتحدة لغورغول، والتي سمحت بعقد اجتماعات مع السلطات الإدارية والمنتخبين ومشاطرة السكان أفراح حلول شهر رمضان المبارك. وكانت سفيرة الولايات المتحدة الأمريكية في بلادنا قد عقدت جلسة عمل مع والي غورغول سيد أحمد نور سيدوبا تناولت وضعية الولاية وأولويات التعاون والاستثمار في المجال الزراعي الذي يعد أهم الميادين التنموية في ولاية غورغول. محمد علي سالك لقناة الموريتانية، مدينة كيهيدي.